رجعنا لكم مشاهدينا الكرام من بعد هذا الفاصل. في هذه الفقرة معنا شابين مبدعين رسالتهم ترفيهية وخبرة بلا حدود، يسعون إلى تحقيق شعارهم معا في حملة القيادة الآمنة دائما، ويمشون على مبدأ افعل شيئا جديدا في حياتك ولا تفوت فرصة التعرف على مهاراتك في القيادة. جميع هؤلاء الشباب منضمين لنادي الإمارات للمغامرات الذي يضم مغامرات كثيرة مليئة بالترفيه والفعاليات، المخيمات في البر والجبال والوديان، والكثير من المفاجآت والأنشطة المتنوعة. نتعرف أكثر على هذا الشباب وعلى النادي من خلال حوارنا معهم. نصبح بالخير على الأستاذ عبد الحليم قائد مدير عام النادي، والأستاذ أمجد المؤقت مدير العلاقات العامة. صبحكم الله بالخير. صباحك بالنور والسرور. شو أخباركم؟ طبعا اليوم كان موضوعنا في بداية الحلقة عن المغامرات. حلو. راح نتطرق وياكم عن المغامرات. في البداية نبغي نتكلم عن النادي وتوجه النادي. شوف، النادي بشكل عام توجهه ترفيهي. نعم. هذا من الدرجة الأولى. طب بس تندرج تحت أمور مثل السلامة. زين، تندرج على طريق اللي هو تنويع المغامرات. جميل. حاول تثقف الشباب بالطرق الصحيحة للمغامرات، وكيف أنت مثلا تعدل سيارتك ولا تجهزها بطريقة سليمة بدون ما تخربها ولا تسوي لك مشاكل يعني. جميل. تقريبا توجهات كثيرة عندنا. نعم. الأستاذ أمجد، شو اللي يقدمه النادي لمنتسبيه؟ نحن أكثر الشغلات اللي نقدمها اللي في النادي تعليم. نعم. بداية التعليم اللي هم المبتدئين كيف يسوقون في البر. غير هذا طلعات الوديان، يعني النظام الترفيهي عندنا مختلف أنواعه، منه جميل. طلعات للوديان، التخييم، التعليم، واشياء كثيره، يعني الاستكشاف حتى بعد هلا. جميل. داخلين ان شاء الله. نعم. وكيف يتم التنسيق مثل هذه الرحلات؟ شوف، بالنسبه للرحلات التنسيقه انا عندي مثلا جدول زمني اللي هو موسم كامل. نعم. مثلا رحلات الشتاء، اخذنا البر في الشتاء مثلا. البر تقريبا 70% منها شتاء. نعم. بر ويبال حسب التوجه، حسب المود مثل ما تقول. جميل. زين. بالنسبه للصيف طبعا تغير توجه الى الغوص. عندنا فريق غواصين الامارات. زين. وعندنا مثل ما تقول رحلات استكشافيه، نسير عمان، نسير جبل الاخضر. جميل. طبعا جبل الاخضر في الصيف مستحيل. جاكيت وياك وروح. اكيد طبعا. ونسير صلاله تقريبا نهايه الموسم. هذا تقريبا موسم الصيفي. بالنسبه لموسم الشتاء طبعا يكون مثل ما تقول تنويع الطلعات البريه حسب المستوى، مستوى المبتدئين، مستوى المتوسط، مستوى العالي جدا. وكل اسبوع هي تقريبا كل جمعه احنا نطلع. تقريبا كل يوم انتم طالعين. نعم. حلو. وبس ننوع الاماكن، ننوع هذا. ساعات تكون صوب البداير والفايه والرفاده، ساعات نسير سويحان، ساعات نسير ليوه، يعني ما نتم مكان واحد بس. عندك في الاشياء التدريبيه لا احنا نتم على اماكن الرفاده والبداير. جميل. ورا باكر يوم الجمعه وين طالعين؟ ورا باكر هالاسبوع صراحه حافل. عندي مثلا يوم الخميس عندي اجتماع مع رؤساء النوادي الافراديه الثانيه. نعم. يوم الجمعه لنا طلعه مثل ما يقولون مسمينها 3 في 1. جميل. لان مثل ما تقول بتمرون على 3 اماكن. كل الليفلات، ليفل متوسط، ليفل مبتدئ متوسط، وليفل عالي. نعم. زين. وعندي يوم السبت عندي احتفاليه بنهايه الموسم ويا الشباب وهذا والاعضاء ان شاء الله. ختام مسك بيكون. نعم. جميل. انت قلت لي 3 فئات ممكن نعم. اللي هي المتوسطه المبتدئ. المتوسط هو تشوف المبتدئ. شو تقصد فيها؟ مثلا الاعمار تقصد فيها؟ لا مستوى السواقه القياده في البر. مستوى القياده. احنا عندنا مثل ما تقول مسوين جدول خاص فينا، انه نعم. احنا نعرف مثلا هذا الشخص إذا بعد مبتدئ ممكن في مستجد اللي هو ولا مرة داخل البر. نعم. في المبتدئ، وفي ما قبل المتوسط، في متوسط، في اللي هو المتقدم، وفي اللي هو الخبير. جميل. يعني 6 ليفلات عندنا. ما شاء الله. تقريبا احنا الوحيدين شوي تقريبا غير الليفلات مالنا عن الفرق الثانية. جميل. يضم النادي يمكن حاليا 6 فرق صحيح؟ لو نتكلم عن هال6 فرق، ممكن هل كل فريق مثلا متخصص في مغامرة معينة؟ في مش كل مغامرة، في أكثر من فئة للسيارات. عندنا الفريق مثلا الاي اف جي متخصص في سيارات الاف جي. نعم. الاي جي كي متخصص في فريق الجيبات. هلا الاثنين للليفلات العالية، المتوسط وما فوق. نعم. نحن خصصناهم لأن نحب هاي السيارات والمستواهم كثير حلو فيها. صحيح. في البر الاي اوف رود اللي هي لجميع انواع السيارات، ومن المستوى المبتدئ
واللي هو الورشات التعليميه فيها لمستوى العالي جدا. نعم موجودة. جميل. ونفس الوقت عندنا الاي بايك، عندنا تبعوا الدراجات. دراجات دراجات يعني بيطلع بايكرز. درجات بايكر. الشارع شارع. مش البر. الشارع هي الشارع، البايكرز، نعم. لانه حاطين انه عشان الاستكشاف، انه الشباب بيروحوا يستكشفوا، بيطلعوا مثلا على يسافرون المناطق الشماليه. نعم. وتكون لكم رحلات خارجيه حتى في الدراجات مثلا؟ شوف خارج بالنسبه لفريق الدولة؟ الدراجات فريق تو نشأ، ما كملنا كم من شهر. داخل الدوله حاليا. حاليا داخل الدوله. نعم. بس في بلانات ان احنا نطلع برا الدوله ونصير اماكن ثانيه. والاي دايف اللي هو تبع الغوص، فريق الغوص. جميل. الاستاذ عبد الحليم، شعاركم معا في حمله القياده الامنه دائما. نعم. كيف تكون القياده الامنه لديكم؟ اكيد في اجراءات سلامه أكيد. خصوصا لان في بعض الاحيان ممكن تمر في مثلا حادث معين، ممكن حتى اطار ممكن ان ينفجر عليك او شيء من هذا القبيل. شوف احنا بشكل عام احنا اي حد يدخل عندنا النادي نطلب منه بعض الامور، ما نقول له وفرها على مثلا طول. الاشتراطات معينه. أيوة، يعني شروط معينه. انت نعم. عشان تدخل معنا في النادي، جهاز لاسلكي مهم جدا جدا عشان التواصل. عندك علم الامان، لان انت شوف علم الامان من طوف العرقوب مثلا ما تشوف يتم العلم يباين، صحيح. فتعرف ان هذا الشخص راح ولا تم عالق مكانه. نعم. عندك تنفيس التاير نعلمه على ليفل معين. عندك مثل ما تقول نبدا وياهم مثلا اللي قيادتهم مثل ما تقول توهم بادين، وهذا نبدا وياهم نعلمهم بعض الامور اللي هي التقنيات، كيف انت تسوق عشان انت تزيد من قوتك في القياده. نعم. وماشي. طبعا احنا عندنا مثل ما تقول نظام في الطلعه، لازم كل حد يمشي وراء الثاني، ما في تطلع وتخترش وشيء من هالكلام، ما عندنا. كلكم كجروب تطلعوا؟ نطلع مثل رتل كامل، كونفوي كامل. ساعات نوقف مكان معين مثلا تل ولا شيء، الشباب اللي واثقين من اعمارهم نقول لهم يلا العبوا، ياخذوا راحتهم شوي بس بحدود، يعني ما ياخذوا راحتهم هي، بس نعطيهم مثل ما تقول النقاط انك كيف تسوي مثلا العراقيب هاي كيف تشايز فيها، كيف تصعدها وكيف تنزلها، هاي كلها نحن نعلمهم طبعا. جميل. طبعا الاستاذ امجد لكم خلينا نقول طوال العام فعاليات وبرامج كثيره، فلو تكلمنا عن البرامج التي ستقام هذا العام والفعاليات التي ستقدم في النادي. البرامج ان شاء الله السنه راح نكون عندنا البرامج اللي هي الستاندرد، اللي نطلع مثلا نروح على صلاله، هاي كل سنه الحمد لله مثابرين فيها يعني الحمد نعم. لله. عندنا الفعاليات مثلا مع العيد الوطني كثير نحن بنندرج يعني معهم. مثل ما قاعدين نشوف مشاهدينا الكرام، يعني في صور على الشاشه تعرض الان، هاي احد يمكن طلعاتكم. الطلعات العاديه هاي طلعات الاوفرود. هاي طلعات نعم. الاوفرود. في الصيف بالعاده طلعات الغوص بنكثرها، في مرات حتى طلعات في رمضان، نعمل تجمع في رمضان في البر. نعم. مع انه شوي حر بس لسه نوعا ما يعني نوعا ما، بس الحمد لله في البر لسه هذا شوي. عرس سنوي. هذا عرس سنوي يعني بالعاده لجميع الانديه بيصير. ما شاء الله. نعم. نصير نفطر في يوم واحد، نختار يوم واحد في رمضان، هاي. جميع الانديه يتجمعون نفطر مع بعض يعني فوق ال 400 شخص 500 شخص ما شاء الله. وتختارون اماكن معينه في كل مره ولا لا خلاص لكم موقع معين في كل سنه تروحون نفس الموقع؟ هذا اللي هو في رمضان إيه. وتقريبا نفس المكان. هو من نفس المكان. حافظينه ومخلينا هذا المكان مثل ما تقول تجمع سنوي. جميل. يمكن انجازاتكم كثيره واخرها رفع علم دوله الامارات العربيه المتحده مثل ما شاهدنا قبل قليل على الهواء مباشره في اعلى قمه رمليه في العالم. كيف كانت التجربه؟ والله تجربه كانت جدا مميزه وجدا جديده علينا، يعني إن بدينا نتجه هذا الاتجاه اللي هو الاكتشاف والامور هذه. طبعا اول شيء الشكر موصول لاخونا خلفان البلوشي واخونا عبد الله الحريز، انهم كانوا يعني سبب رئيسي في نجاح تحيه لهم ايضا الرحله هذه والاستكشاف هذا. نعم. فالحمد لله فكنا مثل ما تقول يعني مصممين اول ما تم الاعلان عنه عن طريق الدكتور الباحث عيد اليحيى، خلاص على طول نفس عقبه بيومين ثلاثه اجتمعنا وبدينا نحط خطه كيف احنا نوصل هناك. طبعا احنا كانت في عندنا صعوبات كيف نوصل هناك او كيف نوصل العرقوب نفسه. ليه ما حصلنا دليل وليه ما هذا، والدليل ياكد لي بالتليفون، انا بتصل بالتليفون ياكد لي يقول لي والله العظيم اعرف المكان، بعد كنت شاك في الموضوع. وصلنا هناك وبعدني شاك في الموضوع. تعرف يعني موضوع تقريبا 17 18 ساعه انت تسوق زين توصل حدود اليمن، يعني كان بعيد وايد يعني، فما بتغامر شيء مني بالدرب، لازم تكون انت متاكد من المعلومه هذه. هذه كانت مغامره، كيف شفتوا هذه المغامره من الفريق اللي مثلا كنتوا رايحين منه؟ كيف شفتوا هذه التجربه الجديده عليكم؟
والله تجربة، والله أمجد أنا صراحة طفرت صراحة من كثر أشياء تقنية اللي طالب منه وما أدري كيف بالضبط. والله اشتغل يعني الحمد لله واجهت صعوبات كثيرة. كثيرة. نعم. يعني اهم شيء الكوميونيكيشن، التليكوميونيكيشن، الاتصالات كانت عندنا شبه معدومه في المناطق البريه اللي هناك. يعني الخرائط اللي نحن جبناها ديجيتال وانالوج، يعني الخرائط اللي قدامنا كانت ان لا نبى نلاقي العرقوب، يعني ما كلنا ندور في نفس المنطقه بس مو محصلين. مش محصلينها للاسف يعني. بس الحمد لله بعد يعني كم من ساعه بالاخير خلاص تيقنا انه خلاص هذا هو العرقوب. شوف احنا حصلنا العرقوب، نعم. بس انا شكيت في الموضوع، انه قلت لا مو بهذا العرقوب، فدمنا ندور شيء ثاني، واخر شيء ردينا على نفس العرقوب، هو طلع على نفس المكان. إيه. نفس المكان. لا ما شاء الله الدليل قالنا هذا هو على طول سبحان الله. دايركت على الموقع. نعم نعم، لان قبلنا كانوا في ناس من عمان، فريق اسمه قايد عمان، كانوا قبلنا واصلين هناك، هم الوحيدين اللي وصلوا قبلنا. إيه. بس احنا كاماراتيين اول ناس طبعا، اول ناس رفعنا العلم. جميل. كيف يمكن لمحبين المغامرات ان ينضمون الى هذا النادي؟ كيف في اشتراطات معينه ممكن تقدم؟ شوف مثلا الشروط العمر بسيطة. مثلا؟ لا مفتوح. فاهم شيء، عندك ليسن وعندك سياره فور ويل، هذا اهم شيء. بعدين مثل ما تقول عندك شبكات التواصل الاجتماعي اللي هو UAC 4x4 على كل القنوات موجوده. يدخل ويشوف الطلعه اللي تناسبه يسجل فيها. نعم. بسيطه جدا، لا اطلب منك لا بيزات ولا اطلب منك عضويه ولا اطلب منك صوره شخصيه ولا اطلب منك ما ادري كيف. بس عندي في التسجيل للطلعه عندي شروط: نوع السياره، شو السياره، وشو المستوى القياده عندك. هذه دائما نركز فيها على اساس انه ما اضيع وياهم الشباب. صحيح. هذه الاشياء ممكن تكون مهمه خصوصا في الرحلات والمغامرات. ممكن في بعض الاحيان تتعرض لحادث. فكيف ممكن الشخص يتصرف؟ تقيمون مثلا دورات يعني بينكم بين بعض؟ لا دائما هذا الورش هاي دائما احنا نسويها للشباب. في ورك شوبس دائما نشتغل عليهم، يعني الشباب حتى المارشاليه الموجوده نسوي تقييمات، مثلا تقييم جميل ان علشان نشوف مستواهم. يمكن المارشال اللي هو المدرب بشكل عام الحلو كل سنه في تقييم. نعم. كل سنه لازم يكونوا متقدمين بالبرفورمانس، ويطلعون دائما على حسب انه ما يحسون يطور من نفسه. نعم. مثل ما ترفع مستوى الاعضاء انت تبغى ترفع مستوى الطاقم الاداري عندك. صحيح. كيف؟ فالحلو في هذا النادي يعني قابليه الشباب انه يتعلموا فيه. الاماكن اللي نطلعها مش مكان واحد، مش ان البدايه ولا الفاي، لا عندنا اماكن كثير نطلعها، مثلا في ابو ظبي، في الشمال، حتى في الاستكشاف يعني. وحاليا نحن قاعدين نطور فريق الاستكشاف، لان في اماكن كثيره في البلد نحن مش مستكشفينها. فان شاء الله في الفرصه راح تكون كبيره ان شاء الله مستقبلا ان شاء الله. طبعا تم انشاء النادي 2009 من الانجازات اللي حققتموها من 2009 الى هذه السنه، ولشو طموحكم مستقبلا؟ يعني شوف بالنسبه للانجازات الحمد لله انجزنا اشياء كثيره، دخلنا موسوعه جينيس للارقام القياسيه ما شاء الله. رفعنا علم الدوله في يعني مكان ما حد يعني وصله، يعني وحاطين مثل ما تقول خطه كامله على اساس احنا يعني الموضوع هذا يكبر شوي، نسوي امور كثيره. جميل. وبالنسبه للخطط المستقبليه، شوف الحين تقريبا انا غيرت الاستراتيجيه 2017. حلو. زين، تونا مغيرين الاستراتيجيه، فياسين ماشيين على الاستراتيجيه الجديده. قبل كنت انا مثل ما تقول متابع كل شيء اول باول، حاليا كل فريق في ليدر ونايب ماله. حلو. زين، هذول لهم كل واحد مسؤولين عنه، مثل الاقسام يعني تقريبا. كل الاقسام، كل قسم حطيت ليدر ونايب ليدر، وحطيت فوقه مستشار بعد. جميل. من الشباب الخبيرين اللي عندنا في النادي قديما حطيتهم موجودين، فمتابعين الفريق هذا اول باول على اساس انه يمشي على طريق صحيح. جميل. فاهم كيف؟ فالحمد لله الامور ماشيه الحين. انا شوي شليت عمري من الموضوع، مو بشليت بشكل كامل، لا انا مثل ما تقول شغال على الفعاليات الكبيره، على فريق الاستكشاف موجود، وبشكل عام تابع بشكل عام على الجميع. انا شكلي افكر من خلال الحوار اني اشارك معاكم في النادي. لازم، هفا عليك، حياك. اذا تعرف تسوق مره فوق نعطيك الليفل مالك ونتوكل. ابشرك عندي ستيشن بس خلاص امورك طيبه مره. انا احط لك مارشل بعد. الله يسلمك. طبعا في الاخير مشاهدينا نشكر الضيوف الكرام عبد الحليم قائد مدير عام النادي، والاستاذ امجد الموقت مدير العلاقات العامه. شكرا لكم واتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والسلامه في كل مغامراتكم. ان شاء الله. شكرا لكم. طبعا مشاهدينا وصلنا الى فقره التكنولوجيا التي قدمها لنا المهندس احمد محمد، خلونا نتابع.